بابا ممكن تديني التليفون بتاعك؟ ليه؟ انت عارف يا بابا اليومين دول امتحانات، عشان المستر يشرح لنا النهارده اونلاين. خدي التليفون اهو. بابا معلش ممكن نسيت لو سمحت. بابا ممكن بس توطي التلفزيون شويه؟ حاضر. يا حنين انت جايبه لي المفك الكبير ليه؟ انا عايز المفك الصغير. خد يا بابا. انت بتعمل ايه يا بابا؟ ايه بصلح الكاتل، عايز اشرب شاي فيه ايه يعني؟ هو ده وقته يا بابا؟ خلاص مش هنصلح حاجه. ايه ده؟ هي زعلت ولا ايه؟ هل ده صحيح بنتك؟